السلام عليكم. في اطار عروض وهميزات جينا عند واحد السيد سميتو يونس في البرنوسي من امهر ريباراسيونات متخصص في الايفون. نعيد ونكرر في الايفون عمي اللي خاصو شي حاجه في الايفون. مرحبا عندي السلام عليكم استاذ ياسين، كي داير بخير؟ اسمح لينا نبرزطوك ولكن خذ راحتك ما تشوف فيا ما والو، ركز حيت هذاك الشيء كيبغي التركيز. اش كدير بعدا خويا ياسين دابا؟ عندنا واحد الباب ديال الاكس ار كنبدلو فيه، هو ديجا مبدل وداروا ليه شي كولا شويه ماهياش. هذيك الجاجه ديال الاكس ار ديال الظهر ديال الظهر وكيف فايت مبدله. تنبدلو كما كما قلتي لي ذاك النهار يستحسن ان الانسان اللي كان عنده مشكل يجي نيشان، ياك؟ من الاحسن. علاش؟ حيت يقدر مثلا حيت يقدر شي واحد زعما يكون خدم في شي خدمه، ملي تبغي تخدم نتايا بروفيسيونيل بالاجهزه ديالك كيكون مشكل. هذاك الشيء اللي يقدر يكون. مرحبا استاذ ياسين، قول لي تقريبا المشاكل اللي كتصاوب في الايفون، شنو هما المشاكل اللي كيجيو بزاف؟ كاين بزاف د المشاكل، كاين ساكوت الصوت، كاين بيز باند اللي هو مشكل ديال الريزو، كاين نعم. مشكل ديال الديسك ديال، كاين مشكل ديال البروس، كاين مشكل ديال كاين مشاكل كثيره لا تعد ولا تحصى. واللي جاب شي ايفون يصاوب زعما شحال ديال الحظوظ عنده انه يتصاوب؟ كاين شي حظوظ كيكونوا مثلا 100% وكاين شي حظوظ 50%. شنو اللي كيلعب في الحظوظ؟ مثلا ان الماتريال ولا انه الماتريال شي مشكل؟ وانت خويا ياسين من الناس اللي عندهم ماتريال، اللهم بارك. هاد الميكروسكوبات راه اوعر ما كاين في الميكروسكوبات اللي كيجبدوا بهم الدراري الديفو. ياسين راه انسان متواضع، ما كيبغيش يورينا الماتريال ديالو، مخبي شويه. ماشي مشكل، وما نشدوكش خويا ياسين، غير خدم وهاني هضر معنا. ماشي مشكل. اللهم يسر. حط هذيك الدجاجه نشوفوها. قلت لك نعم. قلت لك بالنسبه للتليفون اللي كان 100% غيتصاوب، نعم. كان ديجا ما خدامش فيه شي واحد ما عندوش شي درايه على لافير، يقدر يكون عربز فيه بهذا المعنى ماشي عربز فيه. المهم كاين ناس تبارك الله، وكاين اللي زوين يخلي لك فين تخدم، ما تيستراش لي واحد البياس يخليها نقيه زوينه، ما كيشنشطهاش كما كنقولوا حنا الحريفيه، ما يكرفسهاش. حيت بعض المرات ممكن بنادم يجي يدير ليه التليفون على ديفو يولوا فيه ديفوات اخرين. مثلا هذا هو المشكل اللي هضرتي عليه يجيب لك السيد. شي واحد كاع التليفون كيرو ديماري، هو ديجا دا شي واحد شبع فيها السخان، ما خدمش داك الشيء بطريقه قانوني. تقدر تجي تخدم فيه حتى تبدا فيه، تبغى تقلبو مثلا تحل تبغي تعبر ما تبقى ما تعبر. يقدر يسكت عادي مزيان. وعلاش استاذ ياسين انت متخصص؟ شوف حتيتو مغزل، ما نشدكش، ما بغيتش نشدك خويا ياسين. حتيتو مغزل. قول لي علاش انت متخصص في الايفون، وعلاش الناس كيقصدوك الدراري اللي بغا يدير باري شي الايفون، لا الحريفيه لا الباساج؟ تقريبا شحال هادي كنت كندير كلشي، ولكن في الاخر من الافضل بان لي انني نتخصص في واحد الحاجه ونعطيها ونعطي فيها مزيان. داكشي علاش عندك الماتيريال ديال الايفون داك تخصصتي. بزاف الماتيريال. مثلا عرض علينا شي حاجه، عرض علينا شي حاجه يشوفها الناس. مثلا اسمح لي نشوف هاد لاباراي شنو كدير اخويا ياسين؟ هذيك لاباراي كنسخنوا فيها باش نهزوا لي زافيشور وصافي. هادي ديال التسخان. اييه جبد لينا استاذ ياسين هادو بيسي باش كيخدم ياسين، حيت ضروري الحاسوب دابا في الريباراسيون بروفيسيونيل، ضروري الحاسوب وضروري الميكروسكوب وضروري واحد المجموعه ديال لي زاباراي. واسمح لينا خويا ياسين شديناك على الخدمه. نعم كثير لا عطينا غير نبذه، غير انه ياخذوا الناس فكره على لي زاباراي باش كتخدم، حتى اللي جا عندك يعرف راه كتخدم بروفيسيونيل. نعم. بالنسبه لهادي لا عند شي واحد عنده شي مشكل في الديسك دير، تضرب ليه الديسك دير. اييه تنحيدو الديسك دير مثلا من
شي تليفون خاسر كنحطوه هنايا كيتبرمج هنايا. كتعاودوا البرمجه ديالو كتعاود البرمجه ديالو وكيدار تاخذ ديسك ديال اخر وكتحط فيه داكشي اللي كدير الباك اب من هنايا وكتريستوري في ديسك ديال جديد. هذه خاصه بالديسك ديالو. هذه خاصه بالديسك. اييه هذه بالنسبه لهذه لاباراي ديال 12 برو ماكس، هذه بالنسبه ملي كنكونوا خدامين حنا في شي ايفون مثلا 12 برو ماكس، حيت 12 برو ماكس عباره عن ساندويتش. كتقسم الكارطمير على اييه كارطمير كتقسم بحال باش نعم باش تيستيها وتكون هي مقسومه كتركبها هنا وكتيستيها، لان لا جمعتيها سوديتيها وتلقى فيها نفس المشكل وتعاود تحلها مشكله. اللهم كتيستي هنايا تا كتحس بالامور مزيانه راه بخير كتجمع البياس. وما كتقسمش الكارطمير بحال هذيك ديال الاكس، هذه ما كتسخنش وتقسم الكارطمير. كاينه هذه كتسخن وكتقسم الكارطمير. كاينه هذه كتسخنوا بها الكارطمير كتحل. هذه عاوتاني هذه ديال 11 برو ماكس، هذه ديال اكس اس اكس ماكس. كاينه ديال 12 برو ماكس، كاينه ديال 11 برو ماكس. مزيان ماشي مشكل. ممكن نشوف هذيك الدجاجه تحط اخويا نشوفها كي غتجي. مازال اخويا خصني نيطواي واحد شويه ولكن باقا خاصها شويه الخدمه. اذا هذه كانت مهرسه غتولي هكا، ملي غتكمل الخدمه غتولي هكا. نقدر نوريك غير هو باقي ما خصها مازال تفينا وتنيطواي، لان ديجا خاصها الخدمه كتبغي شويه الخدمه. تنيطواي تفينا وهاد الحروف هادو يجي داكشي سير ميزي. مرحبا. واشنو غتقول للانسان اللي بغى يجي يصاوب الايفون اللي غيشوف هذا الفيديو؟ واش غنقول لك، اللي جا مرحبا به. مرحبا استاذ. نخليوك تخدم. استاذ ياسين كما قلت لكم راه من المتخصصين في الايفون وتبارك الله راه يدو معروفه، ماشي غنبقى نشكروا لكم. دوز صوب وهذيك الساعه رد علينا.